السلام عليكم أصدقائي زملائي الأعزاء، إن شاء الله تكونوا بخير. أصدقائي، في فيديو اليوم إن شاء الله راح نتكلموا على أهمية التحفيز وطرق التحفيز الذاتي. التحفيز أصدقائي هو أحد أهم الأمور الإيجابية التي تساعدنا على التقدم إلى الأمام وتحقيق المزيد من النجاحات. هناك في الواقع من فشل وتوقف واندثر، وهناك من نجح بعد فشل كبير وفشل ذريع كما نقولوا. في الواقع الفرق بين الشخص الناجح والشخص الفاشل هو وجود الحافز لإنجاز الهدف إلى غاية نهايته. هذا كنتكلموا على الحوافز الخارجية، فما بالك لو نتكلموا على الحوافز الداخلية. لما يكون إنسان يشعر ب ولا لديه حوافز داخلية، أكيد راح يتجاوز كل الصعوبات ويتجاوز كل التحديات، كل المشكلات والعراقيل التي يجدها في طريقه نحو تحقيق المزيد من النجاحات وتطلعاته في حياته. ونظرا لأهمية هذا الموضوع، موضوع التحفيز ارتباطه بموضوع النجاح، احنا حبينا في فيديو مفيد تيوب لهذا الأسبوع أننا نجيب هذا الموضوع ونتكلموا عليه، ولعله نحاولوا نقدموا بعض الطرق لكيفية تحفيز الذات. فمن طرق من أهم طرق التحفيز الذاتي هي أنه لابد أن نجد الدوافع. كثير من الناس أصدقائي يعتقدوا أن الحماس وحده كاف لتحقيق النجاح، في حين أنه نجد كثير من الناس المتحمسين في بعض مراحل حياتهم يشعروا بالإحباط، يشعروا بالتعب، يشعرون كذلك بانطفاء شعلة الحماس لديهم. لذلك من الأفضل أن نبحث عن الدوافع الداخلية، الدوافع اللي تكون في أنفسنا من كحوافز لتحقيق النجاحات وبلوغ أحلامنا وأهدافنا المستقبلية. لأنه الحماس وحده لا يكفي، الحماس لا بد له من دوافع داخلية تساعده على تحقيق تساعد المرء على تحقيق النجاحات. نقطة ثانية كذلك وخطة ثانية، وهي ترديد العبارات وترديد المقولات الإيجابية والتوكيدات الإيجابية. لأنه أصدقائي هذا ترديد الحكم والأقوال المحفزة تساعدنا على توليد التحفيز الذاتي، وتخلق لنا نوع من الدافع للاستمرارية كذلك في تحقيق النجاحات. كل ما بدينا نشعر بالإحباط، كل ما بدينا نشعر بالتعب، كل ما بدينا نشعر بانطفاء شعلة الحماس لدينا، فهذه الأقوال وهذه التوكيدات الإيجابية راح تساعدنا على إعادة شحن الطاقة لدينا، طاقة التحفيز، طاقة الحماس، من أجل الاستمرار في البحث عن النجاحات والبحث عن اكتساب أمور إيجابية إضافية. احنا أصدقائي لما نقول مثلا، أنا في نفسي أقول لا تؤجل عمل اليوم إلى الغد. لما أقول لا تؤجل عمل اليوم إلى الغد، فأكيد هنا في هذه اللحظة أشعر بحماس إضافي، أشعر بطاقة إيجابية جديدة تساعدني على إتمام وإنجاز العمل في اليوم، إنجاز العمل في الحين، عوض تأجيله وعوض التسويف والتأجيل هذا اللي المضر والسلبي اللي عندنا فيديو كذلك حنتكلموا على مشكلة التأجيل. كذلك نقطة مهمة جدا وهي تحديد الأهداف. لكي نحفز أنفسنا لابد دائما علينا أصدقائي أن تكون لدينا مجموعة من الأهداف. هذه الأهداف لابد أن تكون مرتبطة بجدول زمني معين للوصول إلى النجاحات في حياتنا. هذا الجدول الزمني لابد أن نضع جدول زمني أصدقائي لأهدافنا. هذه الأهداف لابد أن تكون أهداف واضحة، أهداف محددة، أهداف
تكون قابلة للتجسيد كذلك. وإحنا تكلمنا في فيديو السنة الماضية في نهاية سنة 2020، تكلمنا في فيديو كيف أستعد وأخطط لعام 2021. الفيديو موجود على قناتكم في يوتيوب. تكلمنا فيه حول الأهداف وخصائص الأهداف، وش لازم يكون في الأهداف يعني بالتدقيق. اللي حب يشوف أمور إضافية حول الأهداف يعني يشاهد هذا الفيديو، أكيد فيديو مهم جدا. كذلك أصدقائي، نقطة مهمة جدا في الطرق من طرق التحفيز الذاتي هي عدم يعني التأثر بالعوامل الخارجية. عدم التأثر بالعوامل الخارجية، لأنه لابد على الإنسان أن يركز على ذاته. لابد أن لا نترك المجال لعقلنا للتأثر بالعوامل الخارجية وبردود الأفعال، الناس السلبيين، الناس أعداء النجاح، الناس المثبطين، الناس الذين يعرقلون كل خطوة ولا خطوة اتجاه يعني تحقيق النجاحات. لأنه كاين الكثير من الناس هذه يحاولوا انهم يعرقلون طريقك للنجاح. احنا لابد ان لا نستمع لهم، لابد ان لا نتاثر بكلامهم، بل لانه اصلا التحفيز الخارجي القادم من عندهم هذا التحفيز مؤقت وتحفيز غير مفيد اطلاقا، وغير يعني لا يدوم على المدى البعيد، وإنما هو يعني تحفيز مؤقت ينتهي في فترة زمنية معينة. وإنما التحفيز الحقيقي هو التحفيز الذي ينبع من الدوافع الداخلية. لذلك دائما نقول أننا لابد أن نبحث عن الدوافع الداخلية ولا أن نتأثر بالعوامل الخارجية. نقطة كذلك مهمة جدا وهي الاستعداد الجيد والعمل بجد. الاستعداد الجيد، لأنه النجاح أصدقائي، النجاح لا يأتي بالأحلام والأمنيات. العمل ولا النجاح يأتي بالعمل، يأتي بالجد، يأتي بالعمل بجد وبذكاء، لأنه الفترة القادمة فترة العمل بذكاء. وإحنا مادام الإنسان يبحث عن التحفيز، فلما يعمل بجد، يعمل باستمرار، يعمل بذكاء، فإنه سيحفز نفسه على تحقيق النجاحات وبلوغ يعني غاياته في هذه الحياة. نقطة أخيرة كذلك، خطة أخيرة كذلك هنا معنا في فيديو في يوتيوب، اللي هي قراءة الكتب. قراءة الكتب المفيدة. قراءة الكتب المفيدة، لابد أن تكون هذه الكتب مفيدة ومحفزة، لأنه كتب التنمية البشرية، كتب تطوير الذات، قراءة سير الأشخاص المشهورين والعظماء، عظماء التاريخ مثلا. كل قراءة هذه الكتب تساعدنا على الاستفادة من تجارب هذه الشخصيات وحتى من مشاعرهم الإيجابية، لأنه نستفيد من مشاعرهم الإيجابية كذلك. نقطة مهمة كذلك احنا ننساوها، وهي مشاهدة قنوات كقناة مفيد تيوب. قنوات الإيجابية هذه قنوات كقناة مفيد تيوب والقنوات المشابهة لها على اليوتيوب ولا على مواقع التواصل الاجتماعي. هذه القنوات التي تحفزنا، التي تبث فينا نوع من التحفيز ومن نوع من الاستمرار في العمل والمداومة على العمل، تعطينا نوع من الإصرار على العمل والعمل بجد والعمل بذكاء. كل هذه المعلومات، كل هذه القنوات أكيد راح تكون تأثيراتها إيجابية على نفسيتنا وتساعدنا على تحفيز ذاتنا من أجل يعني تحقيق النجاحات وتحقيق كل ما نحلم به ونتمناه. في نهاية الفيديو هذا أصدقائي، إن شاء الله تكونوا استفدتوا معنا من خلال هذا الفيديو على السريع. دائما يعني الكثير من الأصدقاء يطلبوا أنه نلخصوا الفيديوهات، ولكن يعني الله غالب، هذا الشيء اللي استطعنا أننا نقدموه. وإن شاء الله تدعمونا بالاشتراك وبالضغط على زر اللايك، ولكي ينتشر هذا الفيديو لباقي زملائنا وأصدقاء وشبابنا في المجتمع. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.